السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. كنتمنى انكم تكونوا كتشوفوا الفيديو ديال اليوم وانتم بخير وعلى خير. بعد ما شفنا الكور ديال لا كونجوغيزون ديال فيرب دو دوزيام غروب، اي درس ديال تصريف الافعال المجموعه الثانيه. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا exercice d'application des verbes du deuxième groupe plus la correction، اي تمرين تطبيقي لأفعال المجموعة الثانية زائد تصحيح. يعني غادي نصرفوا الأفعال المجموعة الثانية في الحاضر بتمرين تطبيقي. قبل ما نبداو لي زيكزارسيس بغيتكم تعرفوا واحد الحاجة، هو لازم بنادم اللي باغي يتعلم خاصو يركز مزيان ويدير واحد المجهود، يعني يجبد ورقة وستيلو ولا كتاب ويكتب ويعاود ويشوف الفيديو المره الاولى والثانيه، وإلا ما فهمش شي حاجه يقدر يسولني في لي كومونتير وانا هنايا باش نجاوب ونعاون اي واحد بغى اي حاجه. مرحبا على راسي وعينيا. المهم ضروري يكون المجهود يعني متبادل، انا كنحاول فقط نشرح ونحاول نبسط داكشي زعما، ولكن الا ما كنتيش انت عندك واحدة الرغبة انك تتعلم وتجبد الكتاب، راه واخا نبقى ندير 20,000 فيديو في النهار راه ما يمكنلكش تتعلم بلا الإرادة ديالك وبلا المجهود ديالك. لذلك انا كنتمنى انكم تركزوا معايا تشوفوا التمارين وتحاولوا تطبقوهم بوحدكم. مثلا بعد ما نساليو الفيديو تقدر تجبد ورقة وستيلو وتحط دوك لي فيرب مع لي برونون بيرسونيل سوجي في الانفينيتيف وتحاول دير لهم لا كونجوغيزون بوحدك بينك وبين راسك. تقدر تغلط في الاول في الثاني، ولكن من بعد كون مأكد انك غادي تتعلم، حيت من الاخطاء كنتعلموا. ودابا غادي ندوزو ليكزارسيس، تبعوا معايا وركزوا جيدا. غادي نبداو مع البرونون بيرسونيل اي الضمير الشخصي جو اللي كيعني انا، مع لو فيرب افيرتير اللي كتعني يحذر. نو نحن، مع لو فيرب شوازير اللي هي يختار. تو انت، مع لو فيرب كونفيرتير اللي هي يحول. ال هي، مع لو فيرب غيغير اللي يعني الشفاء او لا يشفي. فو أنتم، مع لو فيرب investir اللي هي يستثمر. ils هم، مع لو فيرب définir اللي هي يحدد. elles اللي هي هن، مع لو فيرب finir اللي هي ينهي. il يعني هو، مع لو فيرب réussir اللي هي ينجح. بداية مع لو فيرب avertir مع لو pronom personnel je. بداية مع فعل avertir اللي هو يحذر مع البرونون بيرسونيل جو اللي هو انا. اولا غادي نذكروا بالقاعده. قلنا قاعده كتقول لي برونون بيرسونيل كنزيدو عليهم راديكال و لي تيرمينيزون. مع جو كنديروا راديكال بلس اي اس، مع تو راديكال بلس اي اس. il ou elle singulier radical plus it. nous radical plus I2SONS. vous radical plus I2SEZ. il ou elle pluriel radical plus I2SENT. تذكير: الراديكال هو المكان الأصلي الذي لا يتغير في الفعل، يعني لا حيدنا الراديكال ما غيبقى والو في الفعل. اما لا تيرمينيزون هي اللي كتغير، وهي هاد التالي. بحال مثلا هنا عندنا اي ار هي لا تيرمينيزون، و افيرت هو لو راديكال. الراديكال مكتوب بالازرق لا يتغير، اما الاي ار كتغير. الا درنا لو برونون بيرسونيل جو مع لو فيرب افيرتي قلنا كنجيبو الراديكال اللي هو افيرت مع الاي اس اللي هي تيرمينيزون، وكيرجع جافيرتي. جافيرتي يعني انا احذر. نشوفوا لو فيرب شوازير مع لو برونون بيرسونيل نو. ها نتوما هنا نو
في القاعدة كاين لو راديكال بلس إيسون. الراديكال هو شواز، راديكال مكتوب بالزرق دائما والترمينيزون مكتوبة بالأحمر. راديكال هبطناها هنا هي شواز، قلنا مع نو كنديرو إيسون، زدنا على شواز إيسون ولات شوازيسون، يعني نو شوازيسون يعني نحن نختار. كذلك مع لو فيرب كونفيرتير اللي هي يحول كاين تو كونفيرت هو الراديكال و إر هي لا تيرمينيزون. قلنا في القاعدة تو كنديرو الراديكال بلس إي اس. كونفيرت هو الأصل وكنزيدو عليه إي اس ديال التيرمينيزون كترجع tu convertis يعني أنت تحول. كذلك لو فيرب guérir عندنا مع لو برونون بيرسونيل elle، دائما اللي بالازرق هو الراديكال واللي بالأحمر هو terminaison. عندنا مع elle كنديرو الراديكال بلس إت، يعني كنديرو ال هنا كنجيبو غير قلنا هو الراديكال، بما ان هنا عندنا إت في الترمينيزون كنحطوها هنايا كتولي ال غيري، يعني هي تشافات. مثلا عندنا اون فاش كنقولوا تشافات لا فاش غيري، لا فاش هي البقرة. vous مع لو فيرب انفستير، انفست هو الراديكال اي ار هي لا تيرمينيزون، كنجيبو vous كنديرو انفست، كنشوفو في القاعدة شنو عندنا vous كنديرو الراديكال بلس اي سي، بما اننا حطينا هنا الراديكال اللي هو انفست كنزيدو عليها اي سي كتولي vous investissez اللي كتعني انتم تستثمرون. عندنا il pluriel مع لو فيرب définir، défine هو الراديكال اي ار هي لا تيرمينيزون، كنحطو il كنديرو défine اللي هي راديكال، وكنشوفوا القاعده شنو كتقول. القاعده كتقول راديكال بلس اس، اذا الراديكال هو هذا كنزيدو عليه اس وكتولي il définissent يعني هم يعرفون. عندنا لو فيرب فينير، الراديكال ديالو هو اللي بالزرق فين، و اي ار هي تيرمينيزون كنحطو ال مع الراديكال فين وكنشوفوا القاعده شنو كتقول. القاعده قالتنا الراديكال بلس اس، كنزيدو على داك الراديكال اللي حطيناه فين اس وكتولي لنا ال فينيس، ال فينيس يعني هن انتهينا، يعني كملوا من شي حاجه. واخيرا عندنا لو فيرب غيوسير اللي يعني ينجح. غيوس هو الراديكال و اي ار هي تيرمينيزون، كنحطو ال كنديرو غيوس ونشوفوا القاعده اش كتقول. قالتنا القاعده الراديكال بلس اي تي، يعني كنزيدو على هاد الراديكال اي تي كتولي il réussit يعني هو نجح. لو فيرب فينير الراديكال ديالو هو اللي بالزرق فين، و اي ار هي تيرمينيزون كنحطو ال مع الراديكال فين وكنشوفوا القاعده شنو كتقول. القاعده قالتنا الراديكال بلس اس، كنزيدو على داك الراديكال اللي حطيناه فين اس وكتولي لنا ال فينيس، ال فينيس يعني هن انتهينا، يعني كملوا من شي حاجه. واخيرا عندنا لو فيرب غيوسير اللي يعني ينجح. غيوس هو الراديكال و اي ار هي تيرمينيزون، كنحطو ال كنديرو غيوس ونشوفوا القاعده اش كتقول. قالتنا القاعده الراديكال بلس اي تي، يعني كنزيدو على هاد الراديكال اي تي كتولي il réussit يعني هو نجح. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم
نكون وصل لكم المعلومة ولو شوية، ولو 5% أو لا 10%. مهم تكون استفادة إن شاء الله. إلى هنا نقول لكم نتلاقاو فيديو جديد، مع السلامة.